الهدهد من الطيور الجميلة الملونة المتميزة بتاجها الجميل، والتي لها شهرة كبيرة خاصة وقد ذكرها الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في قصة سيدنا سليمان وملكة سبأ. واليوم نلقي الضوء على طائر الهدهد عبر قناة عالم الطبيعة. ينتشر طائر الهدهد في قارة أوروبا وآسيا وأفريقيا، وخاصة في الأراضي العشبية والغابات والسهول والمناطق التي تنتشر فيها الأشجار. الهدهد طائر متوسط الحجم، يتراوح طوله ما بين 25 إلى 32 سنتيمتر، وطول جناحيه يتراوح بين 44 إلى 48 سنتيمتر. وزن الهدهد يتراوح بين 46 إلى 89 جرام. الهدهد له أجنحة واسعة ومدورة تساعد الهدهد على الطيران لمسافات طويلة، خاصة الأنواع التي تعيش في المناطق الشمالية التي تهاجر أثناء فصل الشتاء إلى الأماكن الاستوائية الدافئة. العرف بني مع نقط سوداء، ويظهر جليا عند الهبوط على الأرض. الأجنحة واسعة ومدورة مع النمط الأبيض والأسود. الذيل أسود مع شريط أبيض وعريض. المنقار رفيع وطويل حوالي 5 سنتيمتر، معكوف للأسفل. الشباب يشبه الكبار ولكن مع ألوان باهتة. الهدهد له منقار طويل قوي أسود اللون، يستخدمه لالتقاط غذائه من على الأرض، بالإضافة إلى تاجه المميز المكون من الريش الملون. وتصل سرعته أثناء الطيران إلى 40 كيلومتر في الساعة. متوسط العمر للهدهد في البرية حوالي 10 أعوام. تغريده الهدهد الذي يبدو وكأنه سريع مؤلف من 3 مقاطع. هود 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 هود. يتغذى الهدهد على الحشرات والزواحف الصغيرة والضفادع والقواقع والبذور والتوت وغير ذلك من النباتات والأعشاب التي تتواجد في الأرض. ونادرا ما يتغذى الهدهد أثناء تحليقه في الهواء. ويحب الهدهد التمتع والاسترخاء تحت أشعة الشمس الدافئة. يتزوج الهدهد مرة واحدة فقط، على الرغم أن الزواج هذا لا يستمر أكثر من عام واحد. ويعلن الذكر الهدهد عن ملكيته للأرض التي يعيش فيها. وتنشب معارك شرسة بين ذكور الهدهد للفوز بتلك الأراضي، لدرجة أنه في بعض الأحيان يمكن أن يصاب الهدهد بالعمى نتيجة تلك المعارك الوحشية. ويقوم الهدهد ببناء العش داخل حفرة في شجرة أو جدار أو مدخل صغير. يفقس بيض الهدهد واحدة تلو الأخرى، وتقوم أنثى الهدهد برعاية صغارها لمدة تتراوح بين 9 إلى 14 يوم. ويبدأ ريش الصغار في الظهور في خلال فترة 26 إلى 29 يوم، ثم تظل الصغار مع الوالدين لمدة أسبوع آخر تقريبا. خلال فترة رعاية الصغار تقوم أنثى الهدهد بفرز رائحة كريهة تشبه رائحة اللحم الفاسد، وذلك لإبعاد الحيوانات المفترسة عن العش لحماية الصغار. كما أن تلك الرائحة تجذب الحشرات إلى العش، فتقوم الأم بإطعام صغارها بتلك الحشرات. لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة، وفي الختام سماع صوت هذا الطائر عالم الطبيعة.